اليوم معزومة على الغداء عند أسو وعملت لنا دولمة yum. فاليوم الغداء عندها وبدي اتجهز معكم بما انه في tan وفي هيك احمرار بالخدود، فانا كثير بحب اعمل make up، بس الشمس عم تحرق لي وشي. كثير بحب اعمل make up وقت تكون متشمسه، okay، لانه بحسه بسيط وما بده كثير شغل. فاخر فترة عم حب استعمل Skin Load BB cream، بس عم بستعمله ك concealer مع انه تغطايته كتير خفيفة. فاللي حابب انه تغطاي اقوى استعمل concealer اقوى، بس انه عم حب استعمل هاد لانه عم بيوحد اللون بس ما عم بيغطي شيء، وهذا اللي انا بدي اياه. okay، so بس شوي يعني شوفوا لي على التكنيك البسيط، بعدين بدمج بدمج بنفس طريقة ال concealer هيك. طبعا already انا مرطبة وشي كتير منيح، فمشان هيك ما حطيت مرطب، بس رجعت بخيت وشي بس مشان refresh. okay، هاي كمان هون نفس الشيء، بس بعمل هيك دمج مؤقت. بعدين بدمج كل شيء بال beauty blender. شوفوا التغطية بتكون كتير حلوة، كتير خفيفة، بس في توحيد لون حلو. هذا صوت الهواء اليوم، الهواء قوي والجو كتير حلو. okay، بعرف انه ما في داعي لل blush، بس هيك نفسيا شيء خفيف. okay perfect. وهلا راح استعمل brow gel، نمشط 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 الحواجب. الناس اللي حابة تحجز تذكرة الطيران. اوف، الهوا، صوت الهوا كتير قوي. okay هيك كتير حلو. لا دقيقة، أنا دقيقة بعمل الحواجب. ما عاد زبط، ما عاد زبط معي هذا الحاجب، ليه؟ okay لا تمام هلا. okay هلا زبط. وبدي احط powder، فبما انه المكياج light ومو تقيل، فبحب احط ال powder بالفرشاية. عم بستعمل loose powder تبع Fenty، Fenty Beauty، حلو خفيف. برجع بال beauty blender بعمل طبطبة، ولقيت الطبطبة. okay هلا بدي شو بدي؟ بدي انا شو بدي؟ انا غيرك ما بدي. مسكرة. صار موضوع عشوائي حاليا. ماسكارا، وراح ركز بس على طرف الرموش وبس فوق مثل ما تعودتوا علي. ما بحط مسكرة بالرموش التحتانية، بس بحط مسكرة فوق. تخيلوا طيبة التي تطيب فيها القلوب. تخيلوا انه لسه فيني صداع نصفي، يعني هو موجود ومو موجود بهذا القسم وما عم بيروح، صار له 3 ايام. امبارح زاد كتير، بس اولت امبارح هيك حسيت ببداياته. الحل مع هالقصة والله ما بعرف. عم بعمل علاج فيزيائي لكتفي، لانه بيقولوا كمان انه ممكن الكتف يأثر على ال migraine. ف انا كتفي يعني كمان مو كتفي، رقبتي هون في عندي تشنج قوي كتير، فانا ممكن هذا الشيء كمان بيأثر على ال migraine، بس كتير زايد. وهلا انا عم بحط مسكرة بهالعين عم حس فيها كتير غريبة. okay، ليه حاسة هذا القسم من وشي ما عم يزبط؟ تفضلوا. بدي انا شو بدي؟ دقيقة، بدي مراية. بدنا ننقذ الوضع. okay، رح اتركهم ينشفوا بعدين بشيلهم. رح احط blush خفيف، رح استعمل هاد بال NARS هيك شوي غامق مشان نضل محافظين على منظر الحرق منظر البندورة. okay، وبدي احط كمان كحلة جوا العين، كحلة سودا. بالغلط جبت سودا، كان المفروض جيبها بنية، بس بيمشي الحال. okay، هلا ححط lip liner. okay، okay، وراح احط tint. خليه ينشف. راح احط شوي bronzer. وين الفرشاية؟ أين هي الفرشاة؟ شي بسيط، ما نكتر، مسح تحت العين مشان يكون في دمج. اعتقد اني خلصت. في شي تاني؟ لا خلصت. وبس اخر شي نعمل سبراي. الله، نسيت شيل هدول الشغلتين. okay، رح احاول امسح. voilà، شوفوا ال glow قد ايه حلو ورايق. كثير بحب المكياج وقت تكون عاملة tan، بحس نحتاج القليل من المكياج، لانه already بتحسوا هيك انه حمر ومكياجين وفجأة بيفتح تحت العيون، فكثير حبيت. okay، هلا بدي لف شعراتي هيك لفات خفيفة وبكون جهزت. ثواني انتو حاسكم مايلين. okay رح لف شعري، تسميها اللفات السريعة. ببلش من ورا، بعدين بحطها هون وبلف، كثير سهل. هاي أول وحدة انلفت وبس. ما بقسم شعري إنه هي الطريقة السريعة، ما بقسم شعري من هون، بقسمه خلص إنه بالطريقة السريعة. ف هيك سهل وبتطلع نتيجة حلوة wavy. يعني أنا ما بدي كتير curly، أنا بدي wavy، فبعمل هاي الطريقة لأنه بكون طيبة التي تطيب فيها القلوب. مو عارفة أنا شو بدي أعمل بشعري، فبعمل هاي الطريقة هيك. طبعا هذا الجهاز قلت لكم عليه زمان، جهاز من فيليبس، حلو وعملي. صح حسيت انه اخذ خصلة كبيرة. الخصلة الثانية. okay رح خلص شعراتي وارجع لكم. okay بعد ما نلف رح افرد شعري بمشط. okay يعطيني هي ال waves. وهيك صرت جاهزة. شو رأيكم؟ قد ايه سريع. ولبست هيك شي ruffles، هلا فرجيكم اياه، كتير حلو، ولبقت معه هذا الطوق، بيعطي هذا ال شي نوع من انواع الستايلات بس ما عندي اسمه. لا لا شوفوا لي على هالمنظر.